راسي 7 مليون فلسطيني برا، بكفيكم تسخين. في عند يهود في كل مكان، يجب ان نهجم على كل يهودي متواجد في الكره الارضيه ذبحا وقتلا باذن الله سبحانه وتعالى. فلسطين من البحر الى النهر، ولن نعترف ولن نعترف ولن نعترف باسرائيل. اللهم عليك باليهود ومن والاهم، اللهم عليك بالامريكان ومن والاهم، اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم احدا. وبدنا اياكم يا اهل القدس بالسكاكين امع طرقام اليهود كلها يتقف على العرق من هان. اما نحن هنا في غزه فلن يلقوا منا إلا البارود والنار، لن يجدوا منا إلا الشهادة، لن يجدوا منا إلا الموت والقتل.